السلام عليكم، مرحبا بكم في مركز أورتو سمايلينغ. حنا هنا ديما معكم باش نقدموا حلول طبية حديثة اللي عندهم صعوبات في الحركة. اليوم بغيت نعرفكم على واحد الجهاز مهم بزاف كيتسمى الرافع ديال المشي، releveur de marche. شنو الدور ديالو؟ بزاف ديال الناس كيعانيو من مشكل في الرجلين ديالهم، بحال اللي عنده ضعف العضلات او اللي عنده اصابه في الاعصاب. هذا المشكل كيخلي الرجل ما كتبقاش كتطلع مزيان ملي كيمشي، وهذه كتعرف بسقوط القدم. النتيجة كيولي المريض يتعثر بزاف وكيكون معرض للسقوط. هنا كيجي دور هذا الجهاز، كيشد القدم في المكان الصحيح باش ما تبقاش كتهبط لتحت. كيعاون الشخص يرجع عنده خطوة طبيعية ويمشي براحة أكثر. كيزيد في الثقة بالنفس حيت ما يبقاش خايف من السقوط، وحتى الحياة اليومية كتولي أسهل، بحال الطلوع والهبوط من السلالم، نمشي في الزنقة، وحتى الخدمة. في مركز أورتو سمايلينغ احنا كنوفروا هذا الجهاز بمقاسات مختلفة، وكنرافقوا كل مريض باش نختاروا ليه الحل اللي مناسب مع الحالة ديالو. شكرا بزاف على ثقتكم ومرحبا بكم ديما عندنا.